سي الرئيس الجزائري، مرحبا بك في البرنامج ومبروك عليك الانتخابات اللي فازت بك. الانتخابات عندنا بحال الماستر شيف، الطبخة اللي بغينا نخرجوها نخرجوها، ما تحبسش. سي الرئيس، طلقتي علينا القنوات الرسمية ديالكم، طلقتي علينا الذباب الإلكتروني، ودابا طلقتي علينا البلطجية الجزائريين يجيوا حرقوا لإسبانيا على أنهم مغاربة. كيفاش هاد الشيء يا سي سمولي؟ هذه عملية سرية من عمل الأجهزة ديالنا. واش تصحابوا غادي نخليوكم تهناو بالصحراء ولا كيفاش؟ حنا معنا راه ما تفراش. بحال العملية اللي هددتي فيها بشكل سري الجزائريين اللي عندهم استثمارات في المغرب واللي عايشين معنا، وقلتي ليهم نقلوا الاستثمارات ديالكم للجزائر. عند بالك زعما باغي تهرس الاقتصاد المغربي ياك؟ علاه ماشي عوض ما يجيبوا لينا دراهم المغرب مشاو هجموا على مكاتب الجنسية المغربية، كل شيء بغى يولي مغربي، درتوا ليهم غسل الأدمغة يا المروك. حركتي الكاميوات في الصحراء زعما بغيتي تشعلها، قطعتي الغاز، حبستي الطيران، درتي بوط زطاز على الخريطة ديال المغرب اللي كاينة في تيشيرت نهضة بركان بلا روح رياضية. مالك على هادشي يا ودي؟ الله يهديك، جاب شوية بلادك ودير شوية التنمية وحيد عليك الحظية. حنا نظام عسكري ما نفهموش في التنمية والهضرة ديال حقوق الإنسان وداكشي ديال الدبلوماسية ما عندناش. من نهار تقطعت علينا فلوس ديال إسبانيا البوليزاريو حنا في المشاكل. الجنرالات عندنا ولفوا الدراهم، تعرف الجنرال الواحد في النهار شحال يصرف؟ بلا ما نحسب اليخوت، السفرات، العيالات. سبيتو دولة الإمارات في الإعلام ديالكم على قبل قضية شركة ناتورجي، واخا ما عندكم علاقة بهاد الصفقة. واش بغيتو تدخلوا حتى في صفقات المغرب الدولية خارج السير؟ الغاز الجزائري والله ما يمشي للمغرب واخا يطيحوا السما على الأرض. هاد الساعة شوفوا مع الغاز اللي طالع عليكم من جهتنا، أما حنا راه حنا خدامين.